اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا رب، ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك يا رب. ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب، وما زويت عني يا رب مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب. اللهم يا ربنا، أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعيدني من شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريض.